في المقطع السابق ناقشنا مصطلح السم والبكم. مصطلح السم والبكم مصطلح غير مقبول في من جميع الجوانب، لكن ماذا عن مصطلح الإعاقة السمعية؟ هذا المصطلح أيضا غير مرغوب، حيث أن هذا المصطلح يشير إلى عوق وعدم القدرة. بكل تأكيد أن الفقدان السمعي يؤدي إلى الإعاقة، لكن ماذا لو كان هناك الوصول الشامل؟ لا يكون هناك أي نوع من الإعاقة. أيضا هذا المصطلح يشير إلى أن أشخاص السم غير قادرين، وهذا ليس صحيح، بل فعل مصطلح معاق ذو دلالة سلبية لأي شخص، حيث سوف يتم مناقشة هذا المفهوم لاحقا. في الواقع المصطلح الأكثر ملائمة عند السم هو مصطلح الأصم أو ضعيف سمع، حيث يشير هذا المصطلح إلى الأشخاص الذي لديهم فقدان سمعي كلي، أو الذي يعرف بأن أصم بالمعنى الثقافي الاجتماعي أما مصطلح ضعيف السمع، في اعتبار أيضا مصطلح يشير إلى الأشخاص الذي لديهم فقدان سمعي ولكن لديهم بعض قدرة على سماع الأصوات. هناك مصطلح آخر يعرف بالصمم المتأخر، وهو يشير إلى الأشخاص الذين أصبحوا الصم في وقت لاحق من الحياة. كذلك هناك مصطلح الصمم قبل اللغة، وهو يشير إلى الأشخاص الذين أصبحوا الصم قبل فترة الحرجة من اكتساب اللغة، وعادة يكون من عمر الولادة إلى السن 5 سنوات. وعلى أي حال فمعظم الأشخاص الصم وضعاف السمع يفضلون أن يلقبوه بالأصم، سواء كان لديهم صمم كلي أو ضعف سمع. مرة أخرى علينا أن نذكر أن هناك تنوع كبيرة في مجتمع الصم وضعاف السمع، لذلك إذا أبلغك الشخص بالمسمى الذي يفضله فيجب احترام تلك الرغبة. إذا لم تكن متأكدة فعليك بالسؤال.